السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم إن شاء الله نكمل الكور ديال لا كونتينيوتي على موقع www.exomarov.com بالنسبة للناس ديال الثانية بكالوريا. الوغ الحصة الفايتة اللي ما شافهاش الله يرحم والدينا الشباب، اللي ما شافش الحصة الفايتة يمشي يشوفها باش أنك تفهم أشنو غنقولو في هاد لا كونتينيوتي. غادي نشرحوها بروفيسيونيل، تبع معايا مزيان. الوغ الحصة الفايتة قلنا أننا في لا كونتينيوتي عندنا 4 الحالات. الحاله الاولى وهي في اننا كنبينوها سامبل، كنحسبوا ليميت ديال اف دو اكس حيث اكس طونفير في ديك البوان اللي بغينا نبينو انها كونتيني وخاصها تساوي الايماج ديال ديك البوان سي سامبلومون. وقلنا فوقاش كنطبقوا هذا الا كان عندنا انترفال فيرمي، وفهمنا كيفاش كيكون فيرمي. الا كان عندنا هنايا اكس يخالف 2 كنقولوا انه فيرمي، ورهنا عليها في الحصه الفايته. اللي ما شافش الحصه الفايته يمشي يشوفها. الوغ دابا نشوفوا الحاله الثانيه والحاله الثالثه والحاله الرابعه. الحاله الثانيه وهي فوقاش كنبينوها انها كونتيني ادغوات، سي بيان. والحاله الثالثه فوقاش كنبينوها انها كونتيني اغوش. والحاله الاخيره وهي فوقاش كنبينوها انها كونتيني ادغوات اي اغوش، وان ادغوات كيساوي اغوش عاد كنقولوا انها البوان انها كونتيني وكتساوي الايماج ديال الفونكسيون، سي بيان. الوغ نشوفوا الحاله الاولى، نشوفوا الديفينيسيون ديالها، عاد نجيو نفهموها صافي. سوا اف une fonction définie sur واحد الانترفال دو لا فورم، راه ضروري دو لا فورم كما كنشوفوا هذا انه ماشي فيرمي وماشي اوفير، سي بيان. الحصه الفايته شفنا انه فيرمي، كما كنشوفوا انه فيرمي في هذه البارتي هذه، اوفير في هذا الاتجاه، سي بيان. يعني انه هنايا اكس 0 وهنا اكس 0 بلس الفا. غنفهموا هذا الشيء في المثال، حيت كيكون عندنا بحال هذا المجال هذا on a de que f est continu à gauche. صافي كنبينوا انها كونتيني في كوش. الا عطاك هذا المجال خاصك تبينها كونتيني ا غوش، صافي. اون اكس 0 سي سولمون سي لا ليميت ديال اف دو اكس حيث اكس طونفير اكس بلس. اكس بلس هي ضغوط، حيت كنقولوا ضغوط راه كنرمزوها اكس بلس. واما اكس بلس اما كيدير هكا اكس اكبر من اكس 0. اكس اكبر من اكس 0 راه هي اكس بلس، صافي. كتساوي لنا الايماج. راه نشوفوا هذا الشيء كيفاش اننا نبين بشويه علينا. سوا اف اون فونكسيون ها هي اف ديفيني معرفه سور واحد الانترفال دو لا فورم ها هو، سي بيان. الوغ شكون هو ديفيني يعني معرفه؟ يعني هذه باش نعرفها في مجموعه التعريف ديالها، يعني مجموعه خاصك نحسبوا مجموعه التعريف ونشوفوا واش كتكتب على هذا الشكل هذا، سي بيان. الا جينا لاحظنا هنايا، الا حيدنا هذه البارتي هذه حيدناها صافي بحال ما كايناش، نديرو بحال ما كايناش. عندنا غير هذا المجال. اشنو عطينا هنايا؟ حنا كنخدموا غير هذا. اشنو عطينا؟ اكس اكبر من جوج، يعني دي دومين ديفينيسيون ديال هذا شحال كيساوي لنا؟ اكس اكبر من جوج يعني انه جوج بلس لانفيني. راه هادشي راه سي سامبل. هنا راه اوفير حيت عندنا اكبر قطعا، وكان عندنا اكبر وتساوي تكون فيرمي، سي بيان. دابا نكملو حنا نديرو دابا نحيدو هذا، نديرو لا فونكسيون كامله. هاد لا فونكسيون كامله اشنو عطينا هنايا؟ عطينا اف دو جوج، عطينا هنا اف دو ايكال زيرو. هنا يلزم عليك هاد الجوج هادي، راه لزمها عليك انها داخله في الدومين ديفينيسيون، يعني لزمها علينا، يعني دخلات، يعني ان هاد الجوج هادي كاينه في الدومين ديفينيسيون، راه لزمها علينا. هادشي راه فهمنا في البارتي اللي فايته. امبوسيبل تحسب الايماج ديال واحد لا فونكسيون وديك البوان ما كنتساميش ديك الفونكسيون. بحال دابا تجي انت عندنا هذا دي دو اف، انت تجي تحسب لي اف ديال واحد وتجي تحسبها، امبوسيبل. علاش؟ لان هذا الواحد هذا ما كينتميش لهاد الدومين ديفينيسيون، امبوسيبل تحسبه. تجي تحسب لي اف دو جوج، اف دو زيرو، امبوسيبل. تجي تحسب لي اف دو 4، وي كاينه، تلقى النتيجه كاينه لان 4 داخله في المجال، صافي. هنا راه حسبك اف دو جوج، يعني هو قال لك جوج راه داخله، يعني خاصك تدخلها في الدومين ديفينيسيون، صافي. نتمنى انكم فهمتوا كيفاش انه كنحسبوا الدومين ديفينيسيون بحال هاد الاشكال هادي، صافي. لان اغلب التلاميذ ما كيفهموش هاد الشيء ديال الكونتيني، كيعرف غير ليميت كغوش دغوات، صافي، ما كيفهموش بروفيسيونيل. الوغ دابا عرفنا ان الدومين ديفينيسيون جوج بلس لانفيني، يعني كيتكتب على هاد الشكل هذا. يعني الا قال كونتيني في هاد الجوج هادي، يعني انت هو راه ما كيقولكش هو في السؤال ما كيقولكش مونطري كو اف اي كونتيني ا دغوات،
لا، كيقولك étudie la continuité de fonction f. كيقولك ادرس كونتيني اون بوان جوج. انت حيت اجي تلقى له هنايا، اجي تحسب له ليميت، اجي نتايا هنايا غتقول له دي دي اف كتساوي جوج بلس لانفيني، يعني الا شفناها غرافيكمون ها واحد ها جوج، يعني دايره بحال هكا، يعني من جوج هنا بلس لانفيني صافي. يعني هي معرفه غير في هذا الاتجاه، هاد الضغوات يعني كاينه هي غير في هذا الاتجاه، اما كلش راه ما كايناش. الا جيتي تشوف واش انها كونتيني في كلش راه ما تلقاش، راه ما معرفاش كاع صافي. يعني خاصنا مونطريوها انها كونتيني ادغوات صافي. الوغ انا نشوفوا هذا الشيء، نخدموا هذا التمرين بسيط. الوغ كنحسبوا لا ليميت ديال اكس حتى لاش اكس بلس، ولا حنا نديرو هكا اكس اكبر من جوج. اكس اكبر من جوج راه هي اكس بلس صافي. هنا جوج عفوا جوج راه هي جوج بلس راه هي هذه. اما كتكتبوا، اما كنكتبوا هذه الكتابه، اما هذه الكتابه، اما هذه الكتابه هذه كنحيدوا البلس وكتولي اكس اكبر من جوج صافي. الوغ اكس ناقص جوج على جذر ديال اكس ناقص جوج. هنا كنشوفوا الطرق لا ميثود اللي كنخدموا باش اننا نحسبوا كونتيني. جينا عوضنا هنايا غتعطينا صفر وهنا صفر، صفر على صفر فورم انديتيرميني. يعني هنايا كنديروا لا ميثود الثالثه اللي كيكون حل ديال الفوق وحل ديال التحت. كما كنعرفوا ان اكس ناقص جوج، اكس ناقص جوج راه مو جوج هكا، حيت عندنا هنايا اشنو عندنا هنايا، عندنا اكس اكبر من جوج. يعني الا جبنا جوج لهنايا يعني اكس ناقص جوج مالها بوزيتيف. يعني الا كان بوزيتيف نقدروا نكتبوه على هذا الشكل هذا، اكس ناقص جوج فوا جذر ديال اكس ناقص جوج. علاش؟ لان اكس ناقص جوج و اكس ناقص جوج موجبين، وسط الجذر موجب يعني كاينه في الرياضيات نقدروا نكتبوهم هكا. يعني ان هذا كيساوي اكس ناقص جوج، يعني بلاصه اكس ناقص جوج نعوضوها بهذا القيم هذا، اكس ناقص جوج فوا جذر ديال اكس ناقص جوج عامل على اكس ناقص جوج. هاد اكس ناقص جوج تمشي مع هادي تمشي مع هادي. الوغ نمحيو هاد الشيء هنايا. هنا حاولوا انكم ديما تكتبوا لا ليميت هنايا ليميت راه غير ما كتبتهاش، حنا نكتبوها هنايا دونك فيها جوج، حنا نديرو بلس يلاه. اش غتبقى لنا؟ تبقى لنا جذر ديال اكس ناقص جوج. راه نعوضو دابا اكس بجوج، جوج ناقص جوج هي صفر، يعطينا صفر، يعني كتساوي لنا اف دو سي بيان. يعني كنكتبوا له هنايا شنو كنكتبوا له؟ اف اي كونتيني ا droite. ما تكتبلوش كونتيني اون بوين دو، لا، كونتيني ا droite اون بوين دو، ضروري بوين دو. كتبوها مزيان هكا دو. يعني ان هاد لا فونكسيون كونتيني في هاد البوين ا droite في البوين دو صافي. يعني الا كتبتي له اف اي كونتيني اون بوين جوج راه غادي يحسبها غلط، خاصك تكتب له ا droite لان عندك انت المجال على هذا الشكل هذا صافي. الوغ نشوفوا البارتي الثالثه شنو كتقول. الوغ نمحيو هذا الشيء، هذا المثال كامل نديرو بحال هكا. الوغ نديرو مثال اخر، نديرو واحد على 3 ناقص اكس. هنايا نديرو نيت جوج، نقلبو هذا. كان عندنا هنا اكس اكبر من جوج، دابا اكس اصغر من جوج صافي، باش نبينوها دغوا. ونديرو اف دو جوج كتساوي واحد صافي. الوغ نقراو الديفينيسيون ديالنا بشويه علينا. سوا اف اون فونكسيون ديفيني سور واحد الانترفال دو لا فورم. شوف لا فورم يدير ديال غوش وشوف لا فورم ديال دوات. يعني خاصو يكون على هذا الانترفال اللي ديفيني هاد الدومين ديفينيسيون ديال الفونكسيون، خاصو يكون عليها بحال هاد الشكل هذا صافي. عاد باش كنبينوها ا غوش بوحدها صافي. اون ديت كو اف اي كونتيني ا غوش سي بيان en x0 si seulement si la limite تاع x tend vers x moins. هنا x plus هنا x moins. x moins باش كنرمزوا لها نقدروا ان نقولوا x tend vers x moins ولا نديروا x اصغر من x0 صافي. x اصغر من x0 هي x اصغر من جوج سي بيان. الوغ كتساوي لنا f دو x0. هادشي اللي غنديرو شي سامبل كما درنا في البارتيات الاخرين. نخدموا هذه. الوغ اشنو غنديرو؟ غنحسبوا نشوفوا الدومين ديفينيسيون
الا ما كانش هذا كما درنا، الا ما كانش هذا شكون هو الدومين ديفينيسيون ديال هذا؟ الا ما كانش عطينا اف دو جوج كتساوي لنا واحد، غادي نجيو نشوفو يعني اكس هنا راه كنخدمو غير بهذا اللي عطينا ان هذه معرفه في اكس اكبر اكس اصغر من جوج، يعني دومين ديفينيسيون هنايا عفوا، يعني دومين ديفينيسيون جوج تجي بحال هكا، جوج حتى لموان لانفيني صافي، جوج حتى لموان لانفيني. ولكن هنايا عطانا الايماج ديال جوج، يعني جوج داخله، يعني كنبقاش هكا هادشي راه فهمنا صافي. دي دو اف كتساوي لنا موان لانفيني جوج كما كنشوفوا. هذا غير واحد بيس اكزومبل كما كنشوفوا. الوغ هنايا عندنا هذا الشكل هو هذا، يعني خاصنا نمونطريو غير اغوش صافي هادشي اللي غنديرو. الوغ نحسبوها ليميت ديال اكس كتمشي ل 2 موان صافي ديال واحد على 3 ناقص اكس. الا عوضنا هنا بجوج غتعطينا واحد على واحد كتساوي لنا واحد، وكتساوي لنا اف دو دو. سي بيان، دونك كتبو هكا، دونك اف اي continue continue à gauche en point en point 2 ça fait en point 2 en point 2 ça fait si simple. alors نحيو هذا، ضروري اننا نكتبو اغوش حيت هادي يقولك هو في التمرين ايتودي انت كتشوف واش نمونطريوها غوش، واش نمونطريوها دغوات، واش عاديه، واش غوش ودغوات صافي 4 الحالات. الوغ نشوفو الحاله الثالثه. الحاله الثالثه سي سامبل، الا جينا نديروها غرافيكمون باش تفهمو مزيان. الوغ غرافيكمون نديرو بحال هكا، نديرو اكزومبل. حنا عندنا في البوين جوج، نقولو جوج صافي بوين 2 صافي. هاد البوين هادي صافي نقولو ان الفونكسيون دايره بحال هكا في هاد البوين. الفونكسيون هادي هنايا دغوات ياك، وجايه اغوش ودايره بحال هكا، جايه اغوش ودايره بحال هكا صافي. البوين 2 واش كونتيني هي في البوين 2؟ ماشي كونتيني كما كنشوفوا انها تقطعات، مقطعه هنايا سي متصلاش، يعني ماشي كونتيني في البوين 2 صافي. اجي نتايا تحسب شحال من واحد كيخطا في هاد الحاله الثالثه هادي. انت اجي تحسب ليميت في اكس حيت جوج بلس ديال اف دو اكس غتلقاها كونتيني صافي، كونتيني صافي. غتحسبها في جوج بلس غتلقاها كونتيني. اجي تحسب ليميت ديال اكس في دو موان هنايا غتلقى هاد الفونكسيون حتى هي كونتيني صافي. واش الا تحققوا هاد دو كونديسيون، هاد جوج كونديسيون هادو لقيناها كونتيني في دغوات ولقيناها كونتيني في غوش، غادي نقولوا انها كونتيني في البوين 2؟ لا، خاصها تكون هاد الكتابه، خاصها تكون هاد ليميت ديال غوش كيساوي ليميت ديال دغوات كيساوي لنا الايماج. ها هي ليميت هنايا في دغوات كتساوي لنا ليميت في غوش كتساوي لنا الايماج، يعني الحاله الثالثه خاصو يكون هادو كيتساواو وكيساويو لنا الايماج في دو. عاد باش نقولوا يعني الا كان كيتساواو وكيساوي الايماج في دو يعني كتكون بحال هكا. ها هي لا فونكسيون سي بيان كتكون بحال هكا، يعني دابا كونتيني الا تحققوا هاد ثلاثه د لو كونديسيون. يعني كانت ليميت حسبتيها اف دو اكس حيت اكس طونفير 0 بلس يعني دغوات، ولقيتيها كتساوي غوش، ولقيتيها كتساوي الايماج صافي. راه شحال من واحد كينسى هاد الايماج، كيبقى غير مونطري الجوج وكينسى الايماج. الوغ نمحيو هذا. الوغ نقراو الديفينيسيون دابا مزيان. تيوريم if une fonction définie sur un intervalle i. هاد اي هادي راه فيرمي ما كتبتهاش، انترفال فيرمي يعني انترفال عندنا فيرمي. في ديك الكافي كنبينو سامبل كيكون اوفير، بالنسبه لهادي خاصو يكون فيرمي ضروري ما كتبتهاش هنا فيرمي. اون اكس 0 كنسمي اي اف اي كونتيني اون اكس 0 سي سولمون سي اف اي كونتيني ا غوش اي ا droite اون اكس 0 وكيساوي الايماج، يعني كيتحقق هاد لو كونديسيون هادي
صافي. الوغ ندير واحد الاكزومبل باش نفهمو مزيان شنو كنقولو. الوغ نقولو ان اف دو اكس، الوغ فيرمي. فوقاش كنقول واحد الانترفال فيرمي؟ الا كان محصور صافي، يعني جوج ناقص اكس بحال هكا او كاري، وعطينا اف دو اكس كتساوي اكس اس 3 زائد اكس ناقص واحد، وعطينا اف دو واحد كيساوي واحد. صافي. الوغ هنايا شنو عطينا الفوق؟ عطينا هنايا اكس، اكس سالب، عطيك اكس اصغر او تساوي واحد، يعني خاصنا نبينوها كونتيني اش ا غوش. سي بيان. وجا عطينا اكس اكبر من واحد، يعني خاصنا نبينوها ا دغوات. سي بيان. يعني غادي نخدمو الحاله الرابعه. الا كانت بحال هكا الكتابه، عطيك بحال هكا الكتابه، يعني راه الانترفال فيرمي، يعني راه محصور ما بين كيما كنشوفوا هنايا، راه عطينا انترفال فيرمي. غادي يكون هنايا فيرمي في هذا المجال، وغادي يكون في هذه غادي يكون فيرمي في هذا المجال، يعني غادي يكون فيرمي في المجال كامل. صافي. الوغ هنايا كنطبقوا هاد الخاصيه الثالثه هذه، خاصنا نبينوها كونتيني في دغوات وكونتيني في كوش. كي نديرو نبينوها، الوغ تبع معايا غنحسبوا الليميت ديال اكس حيت اكس كيتوفير ا موان، لان هذه قلنا ا غوش هاد الاولى. صافي. هي جوج ناقص اكس على اكس او كار. الا عوضنا هنا بواحد غتعطيك جوج ناقص واحد هي واحد، غتعطيك واحد. سي بيان. غنحسبوا الليميت الاخرى اكس طونفير. كنشوفوا شنو عندنا هنايا، اكس كبر من واحد يعني ا بلس. نتمنى لكم كتفهموا شنو كندير. يعني هنايا تعطينا اكس اس 3 زائد اكس ناقص واحد، غنعوضوا واحد هنايا، واحد مع واحد مشى تبقى لنا واحد، يعني واحد يعني. وعندنا اف دو واحد كيساوي واحد. دونك اشنو عندنا الليميت ديال اكس طونفير ان ديال جوج اكس ناقص هنايا جوج ناقص اكس كل او كاري، اش كيساوي لنا؟ كيساوي لنا ليميت ديال اكس طونفير ان بلس ديال اكس اس 3 زائد اكس ناقص واحد كيساوي لنا اف دو واحد. دونك الى تحققت هذه، دونك اف اي كونتيني اون ان، لان تحققت لنا هذه الكتابه. الا تحققت هذه الكتابه كنقولوا انها كونتيني اون بوين ان. الا تحطت لنا بحال هكا الفونكسيون، يعني خاصك تبينها غوش وخاص تبينها دغوات، وخاص تبين ان الليميت ديال غوش والليميت ديال دغوات كتساوي الايماج. سي سامبل. دابا سالينا البارتي ديال لا كونتينيويتي. سي سامبل بالنسبه للبوين، يعني عندنا اربعه الحالات. الحاله الاولى وهي فين كنبينوها عاديه، الحاله الثانيه فوقاش كنبينوها دغوات بوحدها، الحاله الثالثه فوقاش كنبينوها غوش، الحاله الرابعه وهي اللي درنا هنايا اللي كنبينوها كونتيني في دغوات اي غوش وخاصها تساوي الايماج. صافي. نتمنىكم حظ موفق في الدراسه ديالكم. نتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله بالنسبه للكونتينيو في المجالات في الانترفال. شي سامبل هذوك يجوا من البساط، يعني انك قلنا كما قلنا لا باز ديما في هاد لا كونتينيويتي في المساله في الموحد كيبقى لا باز. كيفاش كتحسب ليميت، كيفاش كتحسب الاشتقاق، كيفاش كتحسب الدومين ديفينيسيون. هاد الثلاثه خاصك تضبطوا، راه درناهم في راه كاينين في لاشين. هادوك هما كلشي، يعني كيفاش كتحسب ليميت وكيفاش كتحسب الاشتقاق وكيفاش كتحسب الدومين ديفينيسيون. الاشتقاق ان شاء الله راه غادي ندخلوا له غنوريكم كيفاش كنحسبوا الاشتقاق جميع الحالات. الوغ نتمنىكم حظ موفق في الدراسه ديالكم، ونتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله.